السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، أنا بحكم واحد من الساكنة ديال مدينة الدار البيضاء، بكل صراحة غير هذا المجسم كيجيني غريب، وديما كنستغرب الشكل ديالو وكيفية النحت ديالو. حاجة وحدة فهمت اللون عرفته، نافورة، ولكن بحكم النافورة في المجتمع المغربي والعربي والإسلامي، هذه النافورة دخيلة على المغرب. حبذا ولو كانت نافورة عربية مغربية إسلامية أحسن شيء. المهم هذا المجسم بكل صراحة غريب، وحتى الشكل ديالو غريب جدا، لحد الآن أنا ما فهمتوش واش درسة مقلوبة ولا كبدة ديال الحوت ولا ريا، الله أعلم. المهم كاين على الناس أهل الاختصاص هذا اللي نحتها واللي حط هذا المجسم، كان عليه يكتب واحد اللافتة لتحت ويقول لنا الشكل ديالو شنو هو والى ماذا يرمز. بكل صراحة شكل غريب، هذا المجسم غريب. لهذا شكرا لكم، واللي عارف شي حاجة يفيدنا، ربما احنا ما عارفينش. شكرا لكم، أعانكم الله.